فهذه الكلمة سنتكلم إن شاء الله عن فوائد الذهاب إلى المساجد. يعني الفوائد، الإنسان لما يأتي إلى المسجد ماذا يستفيد؟ قال العلماء: الإنسان إذا أتى إلى المسجد يستفيد من 7 أشياء. الإنسان من يجي يصلي الصلاة في المسجد يستفيد من 7 الأشياء. أول شيء يستفيده الإنسان وهو أخا في الله يعرفه. أنت لما تأتي إلى المسجد إنسان أنك لابد أن تعرف أخاك، ولولا المسجد ما تعارف أحد فيما بيننا وما كانت المعرفة وما كانت الصداقة وما كانت الصحبة إلى غير ذلك. يعني المسجد هو اللي كيجعل تتعرف عن الأصدقاء وعن الأحبة. والأمر الثاني أو رحمة مستنزلة. الإنسان يستفيد عندما يأتي إلى المسجد الرحمة تنزل، السكينة تنزل على الإنسان الذي يأتي إلى المسجد. أيضا أو علما مستضافا. ما من علما مستضافا؟ يعني لا بد الإنسان عندما تأتي إلى المسجد لا بد تستفيد. يعني تدي واحد كلمة تستفيدها وتزيدها في رصيدك وفي معرفتك. يعني علما مستضافا، يعني تستضيف علما. أو كلمة تدلك على هدى أو تمنعك من الردى. هذا يجوز. يعني تستفيد لما تأتي إلى المسجد كلمة تدلك على هدى. مثلا تسمع قصة ديال الوالدين وانت ربما مقصر شوية وتؤثر فيك هذه القصة مثلا، فتستفيدها من المسجد. أو كلمة تمنعك من الردى كالغيبة والنميمة إلى غير ذلك. هذه كلمة تدلك على الردى. أو تترك الذنوب خشية من الله أو حياء من الناس. شوف اسمع لي الفرق. الإنسان عندما يأتي إلى المسجد لا بد أن يستفيد من هذه السبع. ولما تدوش معي وخايف لي وحده أخا مستفادا. ما معنى أخا مستفادا؟ يعني واحد صديق تتعرف عليه في المسجد، وقلنا لولا المسجد ما تعارف بعضنا على البعض، ولكن المسجد هو السبب الذي جعلنا في معرفة بعضنا البعض. وهذه شوف أول شيء أنت قبل أن تأتي إلى المسجد، الإنسان عندما يتوضأ ويحسن الوضوء ويأتي إلى المسجد تقول لي القاهر في الباب يتعرض إليك في الباب رب العزة سبحانه عز وجل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ العبد وأحسن الوضوء ثم أتى إلى المسجد يلقى الله سبحانه عز وجل على الباب يتبشبش له كما يتبشبش أهل الغائب عندما يعود إليه. ما معنى ذلك؟ أنت لما تكون مسافر مثلا تعيد الدار ديالك مثلا البلاد تقول له غادي نجي مثلا ها النهار اللي غادي نجي فيه، بقاو يتسناو ويجدوا الى غير ذلك. هكذا يدير ربي سبحانه عز وجل. انت لما تاتي اليه هو الذي يلقاك على الباب ويكرمك ويضيفك لانك في ضيافه الرحمن. هذه وحده. ثانيا انت عندما تاتي الى المسجد وتتوضا في البيت كل خطوة تخطوها إذا يعرف هذا الأجر وهذا الثواب. كل خطوة تخطوها من بيتك سواء جئت راكبا أو جئت ماشيا، كل خطوة الله سبحانه عز وجل يضع عنك يمحي لك بها سيئة ويكتب لك بها حسنة ويرفع لك بها درجة. وش أبغى يكتب بها ما شيء؟ الإنسان جاي المسجد راكبا أو ماشيا وش يدير ربي سبحانه عز وجل؟ يمحي لك السيئات ويعطيك الحسنات ويرفع لك في الدرجات. وعاد ثالث شيء عندما تدخل إلى بيت الله المسجد تشعر بالعزة. لا، لأنك في بيت الله وليس في بيت أحد. يمشي شي بيت شي ضيف عند شي واحد حشمان إلى غير ذلك. لما تكون في المسجد تشعر بالقيمة وبالعزة لأنك جالس عند الله سبحانه وتعالى. هذه يعني الآداب ديالنا.
أن الفوائد التي يستفيدها الإنسان وهو أخا له يستفيد به. وهنا قبل أن نتكلم عن الأخوة، يعني الأخوة الصادقة، يعني المحبة، وخاصة أهل الفجر ورفقاء الفجر. إن هذا صلاة الفجر كتجعل واحد المكانة بين الأصدقاء، والصداقة تكون مبنية من أجل الله ولله سبحانه عز وجل. والذين ذاقوا طعمها هم أصحاب رسول الله، حتى كان يقول الصحابي: والله إني لأضع التمرة في فم صاحبي وأجد حلاوتها في فمي. يعني يديروا التمرة في فمه يقولها كلها كما يتصدق بها، والحلاوة ديال هذيك التمرة يجدها في فم هذا الصحابي الذي يتصدق بها. وأخوة الدين هي أعظم عند الله من أخوة القرابة. علاش؟ علاش؟ أخوة الدين هي أكثر وأعظم من أخوة القرابة، لأن الأخوة ديال القرابة ما تبدأش يوم القيامة، يوم يفر المرء من أخيه زد وأمه، يوم يفر المرء من أخيه، يعني هذا خوف البطن من أخيه وأمه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. أما الأصدقاء والمحبة تكون على من أجل الله ولله، ماذا قال فيه الله سبحانه وتعالى؟ الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض. الأخلاء هم الأصدقاء، الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ولهذا هنا تحضر من هذه القصة ديال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ذات يوم دخل على زوجته فقال: يا فلان هل عندنا من طعام؟ رجال بدناكم في شي طعام؟ قالت: والله لا يوجد. فقال سيدنا عمر: والله سأذهب إلى أبي بكر أخي لآكل عنده. أخي لآكل عنده. دخل وهو في الطريق اتلقى سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. قال له: إلى أين يا أبا بكر؟ قال: قالوا: إني ذاهب عندك فإني لا أجد ما أسد به رمحي فجئت لآكل عنده. شوف، قالوا: يلا نسمع رسول الله. لما دخل على النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم فهموا عرفهم. قال: أتدريان كم من يوم لا يوجد في جوف نبيكم؟ إن شحال من نهار ما كانش النبي صلى الله عليه وسلم عرف. سيدنا أبو عمر بن الخطاب شاف سيدنا أبو بكر الصديق، سيدنا أبو بكر الصديق شاف سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قالوا: أنا نمشي. كيف؟ فلقي أبا ذر الغفاري رضي الله عنه فقال له: اذهب إلى عبد الرحمن بن عوف، واحد مشهد كل شيء تقريبا مبشر بالجنة. اذهب إلى عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه فقل له: إن أبا بكر وعمر يستحيان يأكلان. جاء أبو ذر الغفاري رضي الله عنه، أصحاب سيدنا عبد الرحمن بن عوف كان من أغنياء الصحابة. علاش كيقول الضيف؟ كما قال ابن مسعود رضي الله عنه: محبة والأخوة والصداقة. الضيف عندما يأتي عندك الضيف يأتي برزقه، يعني الضيف يأتيك بالرزق والأجر ديال عندما يخرج الضيف، وعندما يدخل الضيف ويخرج من البيت الذنوب ديال أهل هذه الأسرة كلها يأخذها هذا الضيف. ماشي انتهى هو، لا عاود لي واحد غير شي ضيف، لا شي هذا بمعنى أن هذه السيئات ديال أهل هذا البيت، الزوجة اللي وجدوا الطعام والوليدات وكل شيء يعني بسبب ضيافتك لهذا الضيف، يعني الجمحة دول الناس. إذن ينبغي. قال له: اذهب إلى سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. خرجنا بالبصر مشى يدبر على سعد بن أبي وقاص تمام. حكى واحد
سيدنا عمر حدث شوية قال له يا أبا ذر لو ذهبت إلى البحر لجئت، قال له كنت تمشي للبحر تصفت لك عند عبد الرحمن بن عوف ما لقيت وتعمل لي وقت ما لقيت واحد، قال له كنت تمشي للبحر راك تجي. وكيف كان الصحابة رضوان الله كانوا رهبانا بالليل فرسانا بالنهار رضوان الله. إذا هذا أخذ مستفاد لك فيه. أو رحمة مستنزلة، رحمة مستنزلة، أمن رحمة مستنزلة إن تنزل عليك الرحمة. وأسيد بن الحضير صحابي جليل رضي الله عنه كان في ليلة الجمعة في ليلة قمراء، قمراء بمعنى يعني في أيام ديال البيض من الليالي الهجرية في الشهور الهجرية، وهو يقرأ سورة الكهف. لما يقرأ سورة الكهف وفرسه يعني في المدينة المنورة الفرس مربوط بجانب البيت، وهو يقرأ في سورة الكهف، وهذا الفرس يحرحم يكاد أن يقطع هذا الرباط الذي هو مربوط به. سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه خاف على ابن صبي له كان يحفظ، من شاف الفرس ديالو يحرحم خاف على الولد ديالو جدا قطعت تلاوة سورة الكهف وهو يقرأ ويرى قناديل مضيئة تنزل عليه ويشوف ايه هو قطع القراءة وبدأت القناديل ترتفع شيئا حتى غاب حتى لم تعود يراها سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه. إذا فعل جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله لقد رأيت عجبا البارحة. قال ماذا رأيت؟ قال لقد كنت أحكي القصة فقال له النبي صلى الله عليه وسلم رتل يا أسيد يا رسول الله كان يحكي بشاش تقول لي رتل يا رسول الله، أنا يقول لك ها قصة هالعود الجاري وكذا مسائل بدا يحاكم حتى كاد يقطع المرض الذي كان مرضوط فيه وخفت على ولدي وقطعت سورة الكهف. قال له ماذا قال له النبي قال يا أسيد تلك السكينة كانت تنزل بقراءتك، هو الذي بعثني بالحق نبيا لو لم تقطع قراءتك لا رأى هذه السكينة كل من في المدينة المنورة. سكينة وشوف هذا الحديث الذي فاضل ما اجتمع قوم في بيت من بيوت لا يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا حفتهم الماء ونزلت عليهم السكينة. عندما تكون تقرأ القرآن تحس بهذه السكينة وتحس بهذه الراحة.